باينه معاك يا ايمن؟ باينه. لف كده شويه. باذن الله الرفرف ده هنعمله على البارد. واضح معاك هندسه؟ واضح يا ريس. كرسي بره البلاستيك. طب خشب ولا دي بس 7 دي. ردت جيب تمام. انا عايز اجيب دي عشان هي غلطه قوي. فين دي بس على تاني يا ايمن. اي خلاص حل بس دي. تعرف الاكسدام ده كده نسقط سنه تحت. الراجل ما انتش خبط في العيد ده. فين ورايا؟ يلا يلا دي عسليه. بص يا ابراهيم ده السوكه دي غلطه ازاي؟ كل ده داخل لجوه. المفروض ده يترش سمكر على السخن ويترش. بس صاحب عايز يعملها على البارد. هنحاول نقربه له كده على قد ما نقدر على البارد ان شاء الله. ماشي؟ ماشي. بقت شويه يا ايمن؟ تمام. هات لي اللي فيه المعلقه اللي هو الصغير وقت كده. شويه؟ نجيب
الله ينور عليك. اعمل السكه معاك باينه؟ باينه. فوطه فين يالا؟ ثلاث سنة ابراهيم. بس طلع يمين. شوفوا الاول ده فوق شو هذا السيستم ولا يا حبيبي؟ شوفوا اللي هو الاسود ده ابراهيم. تعال تعال تعال. لا تاني كاوتش اللي هو الاسود. كويس. صح. ابراهيم يلا ابراهيم. Right.
بنعم الحته اللي هي قرب كده، بنعم الحته اللي هي تحت السوكه ديت كده عشان الخبطه جامده قوي. كل ده كده في شغل اهو، بنعمه كده بحيث ان احنا ايه نرجعه اقرب شكل ممكن بتاع الفابريكا يعني ان شاء الله. اه يا باشا، قفل حمل الاكسدام وقفل لي كده الاكسدام عشان لو في تنعيمه تانية ولا حاجه نعملها. عليك يا باشا. يلا يا مقفل. كده احسن من الاول بكتير يعني، رجع زي ما كان الحمد لله. قفل بقى كده ونصوره بعد ما ايه، بعد ما تقفل. ماشي.
عليك يا باشا، ايه رايك يا باشا؟ منور يا باشا. الحمد لله رجع زي ما كان، الحمد لله. عايزه بس تتريش كده باللون. تعالى قرط يلا على الفرده يا ابراهيم، يلا. سليبت العجله يا ابراهيم، يلا. مية مية والله يا هندسة، حبيبي يا كبير. يلا نشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا ريت يعني الفيديو ده يوصل 20-30 لايك. الناس الجميلة اللي متابعانا كده ما تحرمناش من وجودها معانا.